السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة. غرزتنا النهاردة هي زجزاج حرف الفي أو غرزة حرف الفي. غرزة سهلة جدا وبسيطة، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 14، وبعد ما بضاعف رقم 14 أكتر من مرة لغاية ما بوصل للمقاس المطلوب بزود 3 سلاسل بالإضافة ل3 سلاسل الارتفاع. يعني لو هنقول 3 و3 يبقوا 6، بس العدد اللي هشتغل عليه يا بنات هو 14 زائد 3 اللي هي بتكون قاعدة السلاسل بتاعتي. نقدر نشتغل بيها ايه؟ نقدر نشتغل بيها بطانية بيبي او مفرش سرير وندخلها في الملابس. تشتغلي منها كارديجان، بلوزة، طاقية، شال، مستطيل، كوفية، يعني اي حاجة نقدر نشتغلها، حتى لو هتشغلي بيها شنطة او بوت. نقدر كمان نشغل منها ستارة. الغرزة سهلة جدا وبسيطة لكن مميزة وجميلة. هنشتغل فيها بخيط صوف متوسط سمك، وطبعا تقدري تشتغليها بأي نوع خيط انت حباه، مع إبرة رقم 3.5 ملم. نقدر نشتغلها بلون واحد لكن بيكون مميزة وجميلة بأكتر من لون. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية علشان ابتدي أكون سلسلة عندي على الإبرة. بيكون في حلقة بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. برجع تاني أكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. كده ضعفنا مرتين، بزود 1 2 3. كده ده العدد اللي بشتغل عليه في القاعدة. هرجع ازود 3 سلاسل، 1 2 3، وابتدي اشتغل يا بنات الغرزة بتاعتي. الله اكبر، الله اعظم، العزة والدوام لله. هنفصل بس للصلاة ونرجع تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب 1 2 3 4 5، وفي الغرزة رقم 6 ابتدي اروح اشتغل عمود بلفة واحدة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابر حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين. بسيب 1 2 3 4 5، رقم 6 بدخل في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. معايا الابرة 3 حلقات، هلف خيط واخرج من حلقتين، بقى 2 هلف خيط واخرج من حلقتين. كده كأني بالظبط اشتغلت مع بعض ايه، عمود 2 مع بعض في حلقة واحدة من فوق، وما بينهم في سلسلة هنا مسافة. من فوق ما باخدش اي سلاسل مسافة، لكن بلف الخيط على الابرة. بسيب من تحت 1 2 فراغ، واروح للفراغ رقم 3 اشتغل عمود، سلسلة، في نفس الفراغ كمان عمود. من فوق زي ما اتفقنا مع بعض ما باخدش اي فراغات غير بس الفراغ اللي هو السلسلة اللي بتكون داخل ما بين كل عمودين مع بعض. هسيب من تحت 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده اشغل عمود، سلسلة، كمان عمود. هنا بعتبرها زاوية، هاخد سلسلة وهشتغل كمان عمود، سلسلة، عمود. يعني اخدت سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. احنا كده اشتغلنا ايه في الغرزة دي؟ عمود، سلسلة، عمود. خدت سلسلة مسافة، رجعت تاني اشتغلت عمود، سلسلة، عمود. تمام يا بنات. هلف الخيط على الابرة، بسيب 1 2، واروح لفراغ رقم 3 اشتغل عمود، سلسلة، عمود، عمود، سلسلة، عمود. الف الخيط على الابرة، بسيب 1 2، هدخل الفراغ الاول. المرة دي ناخد بالنا من الشغل ده. بدخل اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس، واخلي الحلقة الاخيرة. هلف الخيط على الابرة، هسيب سلسلة من تحت واروح للغرزة اللي بعدها، ادخل اسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. كده بقى معايا 3 حلقات على الابرة، الحلقة الاساسية والحلقتين بتوع العمودين اللي احنا شغلناهم مع بعض زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض. بلف الخيط على الابرة، بسيب من تحت 1 2، واروح اشتغل عمود، سلسلة، عمود في نفس الفراغ، 1 2، واروح اشتغل هنا بقى عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، كمان عمود، سلسلة، عمود. دي الزاوية المرتفعة عندي. ارجع الف الخيط على الابرة، بسيب فراغين واروح اشتغل عمود، سلسلة، عمود،
وارجع الف الخيط على الابرة، بسيب فراغين، هشتغل الفراغ اللي بعده، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج بس من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة الف الخيط، هسيب سلسلة واروح للسلسلة الاخيرة، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده بقى معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. انا اشتغلت اخر غرزتين عندي مع بعض زي ما احنا شايفين، وكده بيكون اتكون عندي شكل الزجزاج لمرتين، لان احنا ضعفنا مرتين بس يا بنات. كل مرة بتضعفي فيها بتكون عندك شكل الزجزاج زي ما احنا شايفين. هبتدي اضيف لون تاني، بلف الخيط حلقة على الهوا، بقفل عقدة بداية، هسحبه من الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية. هعتبر نفس الفراغ الاول اشتغلت فوقيه يا بنات زي ما احنا شايفين ايه، عمود بلفة، وهروح داخل السلسلة. العمود نفسه مليش علاقة، بشتغل داخل السلاسل بس يا بنات، داخل السلسلة هكون تاني عمود، وبالشكل ده بكون اشتغلت اول عمودين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. اشتغلنا كده اول عمودين مع بعض زي ما احنا عملنا السطر اللي فات بالظبط. ارجع الف الخيط على الابرة، الاعمدة نفسها انا ماليش علاقة بيها يا بنات، تمام. بدخل اشتغل في السلسلة اللي ما بين العمودين، عمود، سلسلة، عمود، الف الخيط على الابرة. هنا هيقابلني زي ما احنا شايفين السلسلة اللي كانت ما بين الزاوية دي والزاوية دي، هدخل اشتغل فوقيها زاوية جديدة زي ما كنت بشتغل تحت، عمود، سلسلة، عمود في نفس الفراغ، كمان سلسلة تاني، برجع عمود، سلسلة، عمود، تمام. ارجع الفراغ اللي جاي اشتغل عليه عمود، سلسلة، عمود. الفراغ اللي جاي هيكون عندي يا بنات بصوا اهو، الفراغ دوت والعمود دوت اللي مجموع فيه 2 مع بعض، والفراغ اللي بعده. هلف الخيط على الابرة، بدخل فوق السلسلة دي، اشغل عمود لغاية نصه، والف الخيط على الابرة، وبسيب الفراغ اللي فيه العمودين مع بعض، وبروح فوق السلسلة نفسها اللي بعدها اشغل عمود لغاية نصه. معانا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم هما ال3 زي ما احنا شايفين الشكل ده. هو نفس تكرار السطر اللي فات، بس احنا هنا بنشتغل على الفراغات، وفي كل السطور خلاص اللي جاية السطر اللي بتكرريه هو السطر رقم 2 اللي احنا بنشتغله مع بعض دلوقتي يا بنات. هرجع الف الخيط على الابرة، بدخل بقى في السلسلة اشتغل عمود، سلسلة، عمود، هيقابلني السلسلة اللي ما بين الزاويتين، العمود دول والعمودين دول، بدخل اشتغل فيها زاوية جديدة، عمود، سلسلة، عمود، واخد سلسلة، وارجع تاني عمود، سلسلة، عمود، الف الخيط على الابرة. هنا بدخل اشتغل عمود، سلسلة، عمود، الف الخيط على الابرة، بدخل عندي هنا في الفراغ ده اشتغل عمود لغاية نصه، والف الخيط على الابرة، وادخل هنا اهو فوق السلسلة دي اشتغل عمود لغاية نصه. معانا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض زي ما احنا شايفين بالشكل ده. غرزة من الغرز المميزة جدا، سهلة وبسيطة، هي غرزة حرف الفي، وهشرحها معاكم غرزة حرف الفي بشكل مستقل، لكن ده زجزاج الفي بصراحة مميز جدا، وحبيت ان هي ما يفوتناش ان احنا نشرح الغرزة دي مع بعض. ارجع تاني بقى اكرر السطر رقم 2، ابتدي اضيف لون جديد، او لو حابة تشتغليها بلون واحد مش هتقول لا، جميلة جدا وبسيطة وسهلة. بشبك اللون الجديد وارتفاع 1 2 3، وبعتبر نفسي اشتغلت عمود هنا في المكان الاول، واروح بقى للسلسلة الاولى اشتغل عمود. بقى احنا كده اشتغلنا اول غرزتين مع بعض، بلف الخيط على الابرة، بروح طبعا احنا من تحت بنسيب فراغين كالمعتاد، لكن انا هنا على طول بروح للفراغات مباشرة، اشتغل عمود، سلسلة، عمود، مرة بكون عمود، سلسلة، عمود. بعد كده هيقابلني السلسلة اللي في المنتصف الزاوية، بشتغل فيها زاوية جديدة مكونة عمود، سلسلة، عمود،
ارجع اخد سلسلة واكون كمان صدفة فيها عمود، سلسلة، عمود. الفراغ اللي بعده فيه سلسلة بشتغل عمود، سلسلة، عمود. المكان اللي جاي بقى هو اللي انا بجمع فيه عمودين مع بعض. بدخل في السلسلة الاولى هنا، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة الف الخيط على الابرة، بسيب فراغ من تحت اللي هو الفراغ اللي بيجمع لي العمودين دول، وبروح فين فوق السلسلة اللي بعدهم واشتغل عمود لغاية نصه. بيكون معانا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج منهم هما ال3، وبرجع بقى اكرر لغاية ما اوصل للنهاية بنفس الطريقة. مش هطول عليكم، دي كل غرزتنا زي ما احنا شايفين. يمكن انا كمان شرحت السطر دوت زيادة عليكم، لكن هو تكرار السطر رقم 2. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة او غرزتنا النهاردة. غرزة جميلة جدا، وزي ما قلت لكم نقدر نشتغل بيها حاجات كتير جدا وحاجات مميزة، والبنات والسيدات اللي كانوا طالبين مني غرز نشغل بيها شالات او شيلان جديدة، دي من اميز الغرز واسهلها وابسطها. اتمنى يا رب يكون فكرة الفيديو النهاردة سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.